مساء الخير كل متابعين قناة أسرار كهرمانة، أهلا وسهلا بيكم. النهاردة هنعمل كشف جديد دايما بتطلبوه في كل تقريبا قنوات التارو. كارما الطرف الثالث ومين اللي تسبب في الفراق بينكم. تمام. الكشف هيكون بأول حرف من اسم الشريك، يعني لان طبعا احنا الاغلبيه منكم مش عارفين مين اللي تسبب في السحر او مين اللي عمل السحر او مين اللي كان السبب في السحر، فمش يعني مش ممكن ما نبقاش عارفين اول حرف من اسمه، فاحنا هنعملها باول حرف من اسم الشريك. هنقسم القراءه على مجموعتين. المجموعه الاولى هي اللي هتختار الحجر الاخضر، والمجموعه الثانيه هي اللي هتختار الحجر الأحمر، أو لو حابين تختاروا عن طريق الأحرف هيكون متاح معانا. يلا بينا. أصحاب المجموعة الأولى اللي اختارت الحجر الأخضر هنحطه هنا كده عشان يفضل معانا طول القراءة. بأول حرف من اسم الشخص. أول حرف من اسم الشخص اللي ببالك: ألف، س، جيم، دال، ر، كاف، نون، ب، ح، ف، لام، سين، عين، ط. تاني هقول أول حرف من اسم الشريك: ألف، س، جيم، دال، ر، كاف، نون، ب، ح، ف، لام، سين، عين، ط. هنحاول نحطها هنا عشان تبقى يعني معانا طول القراءة. أول حاجة هنبتدي نشوفها يا أصحاب المجموعة الأولى اللي اختارت الحجر الأخضر، وهي طاقتك أنت الحالية إيه، يعني طاقتك أنت اللي بتسمع القراءة إيه. يلا بينا نشوف طاقتك الحالية إيه. يلا بينا نشوف طاقتك الحالية إيه. استنى منكم اللايك والشير والسبسكرايب ونفعل الجرس عشان كل ما انزل حاجة تشوفوها. تمام. مبدئيا كده طاقتك انت الحالية يلي بتسمع القراءة، انا شايفة ان انت بتحب الشخص ده جدا، وهو مش بس حبيب بالنسبة لك، هو حالة عشق. وممكن يكون في ناس بتحاول تقرب منك عاطفيا، بس انت عينك مش بتشوف غير حبيبك. يا سيدي على الوفاء. عينك مش بتشوف غير حبيبك وبس. وانت مكتفي حتى لو هو بعيد وانت مش بتتكلم معاه، بس انت عندك حالة من الاكتفاء بيه. يعني حتى لو انتوا التواصل ما بينكوا قليل قوي الفترة دي، انا شايفة ان انت عندك حالة من الحب والشغف ليه، وعندك حالة من الاكتفاء بيه. حتى لو هو مش قدام عينك فانت مكتفي بحبك ليه. انا شايفة انك اوقات بتحس ان طاقتك خلصت، او عارفين لما تقولوا انا جبت اخري، او بتحس انك هتنفجر ومش عارف تعمل ايه عشان الحبيب يتشال من عليه الغمامة ويعرف حقيقة الطرف الثالث. شايفة كمان ان في حاجة مستخبية انت عايز تقولها للشريك مثلا، بس خايف انه ما يصدقكش، وعايزه هو اللي يكتشف الامر بنفسه. يعني في حاجة انت اوريدي عارفها ومش عايز الحبيب تقولها له، خايف لحسن ما يصدقكش. فانت بتسعى طول الوقت ان هو يعرف، حتى لو انت مش على تواصل معاه، بس انت امنيتك ان هو يعرف الحقيقة، يكتشف الامر بنفسه. يعني انت دايما بتقعد تتكلم مع اصدقاء مقربين منك، او بتخرج تغير جو، او انت مثلا بتحاول انك تشتغل على نفسك في شغلك. مثلا لو انت حد بتشتغل فانت بتحاول تشتغل على نفسك عشان تعمل حالة من الاستقرار المادي. انت بتسعى للتخلص من التفكير، بتحاول مش بتحاول تنساه، انت بتحاول تتناساه، بتحاول تمثل ان انت فعلا من جواك نسيه.
بس انت قلبك وروحك وحياتك مع الشخص ده، سواء بتتكلموا او مش بتتكلموا، فانت روحك معاه واحساسك عالي بيه قوي. طب تعالوا بقى ندخل في الجزء اللي انتوا فعلا عايزينه، كرم الطرف الثالث اللي خرب حياتك وفرق بينك وبين الحبيب. تعالوا نشوف كرم الطرف الثالث اللي فرق بينك وبين الحبيب وخلى عيشتك لباب. يلا بينا. كرم الطرف الثالث اللي فرق بينك وبين الحبيب وبعد الحبيب عنك وخلاك عايش في فترة انتظار طويلة. اوكي. تمام. كرم الطرف الثالث اللي خرب حياتك انت والحبيب. على فكرة انا شايفة ان الكارما فعلا شغالة مع الطرف الثالث، يعني هي اوريدي شغالة دلوقتي، مش لسه هتحصل، لا هي شغالة دلوقتي. يعني هو مش مرتاح وعنده مشاكل كتير في حياته وشايل اعباء او ضغوطات كبيرة في حياته، بعد ما كان عايش في حياة منزهة فيها استقرار مادي، بقى عنده مشاكل كتير في الشغل. ممكن يكون مثلا ترك عمل، لاني شايفة عنده خسائر مادية كبيرة. الشخص ده مش تعبان، مش مرتاح في حياته، وجزء من كرمته كمان هو هيتعرض لوعكة صحية. يعني الشخص ده ممكن هيلجأ مثلا لعملية. الشخص ده هيتعرض لعملية، مثلا عملية جراحية، عملية تجميل، أو يعني ما شابه ذلك، يعني من عمليات مثلا التجميل، وهيتعرض للتعب أو التشويه. يعني مثلا هفهمكم، هو مثلا كان فاكر هيبقى أحسن لما يعمل العملية دي، بس مع الأسف هيتقلب الموضوع عكسي. يعني مثلا فكر ان هو هيعمل عملية تكميم معدة، ولقى ان العملية تعبته جدا وسببت له مضاعفات. او مثلا هيعمل عملية تجميلية في الوجه، وبدل ما يعالج مثلا كبر المناخير او خدود او نفخ شفايف او كده، الموضوع يعني بقى للأسوأ، بدل ما يحلي نفسه وحش نفسه. والبعض منهم الكرمة في الجسد. فاهمين قصدي؟ يعني في حد هيعاني من تعب جسدي وإرهاق، وهيكون في بعض الآلام في العظام أو تعب في القلب. ممكن يكون لبعضكم الشخص ده، ممكن لبعضكم، أنا مش بقول للكل، ممكن لبعضكم الشخص ده تدخل بالأسحار. يعني الطرف الثالث ده فرق بينك وبين الشريك بالأسحار عشان تتفرقوا. يعني مثلا عمل سحر تفريق. والبعض منكم على فكرة عارف ان في أسحار، وعارف ان سبب البعد بينه وبين الشريك هي أسحار اتعملت. بس اطمنوا، انا شايفة جزء من الكارما هينقلب السحر على الساحر. يعني لو الشخص ده حد مثلا متزوج، فهو هيعيش في حالة من عدم الاستقرار، وهيكون عنده انفصال وتفريق بينه وبين الشريك، وهتكون دي كارما ليه. افتح ورق اكتر. شفتوا، انا قلت لكم ان الكارما في الجسد. شايفه كمان الكارما بتاعته هيكون عنده شيء من الاذى اللي سابق.
يعني هيكون عنده شيء من الأذى اللي صابك بيه، يعني هيصيبه. يعني مثلا لو هو صابك بسحر وانت من أثر السحر ده جالك مس أو ما شابه من ذلك، الشخص ده أنا شايفة بنسبة كبيرة جدا إن هو هيجيله مس أو جن عاشق من أثر الأسحار اللي كان بيعملها لك. مش أنا قلت إن هينقلب السحر على الساحر؟ كمان شايفة إن جزء من الكارما إن الشخص ده هيكون بعلاقات غير شرعية، هيكون بعلاقات غير شرعية، وممكن بسبب العلاقات دي يتعرض للاستغلال. ممكن حد مثلا يصوره ويبتدي يبتزه، أو يتعرض مثلا للاستغلال في ابتزاز. لاني شايفه هيكون الشخص ده عنده خسائر ماديه هتكون كبيره قوي، هيتفضح، يعني هيتفضح. وعلى فكره هتقولوا لي بس أصل الطرف التالت ده حد كبير في السن. على فكره السن مش هيبقى فيه مشكله خالص، مش هيعفيه من الوقوع في الخطأ او في الرذيله او في علاقه جنسيه او علاقه غير شرعيه. يعني ما تقولوليش ما هو السن كبير معقول هيعمل علاقات او هتعمل علاقات. لا، السن هنا مش متدخل معايا في اي شيء. الكارما كمان هو هيسيب بيت كان بيأسسه بيحاول يعمله بقاله فترة، او مثلا بيت زوجية وهيسيب البيت دوت، او شغل وهيخرج من المكان ده بفضيحة. يعني ممكن مثلا يكون الشخص ده بيأسس بيت للزواج، فمثلا هيسيب الخطيبة دي او الشخص اللي معاه ده بفضيحة كبيرة، يتعرف بقى ان هو نسوانجي او بتاع علاقات غير شرعية، عنده فضيحة وفضيحة كبيرة. تمام؟ يعني مش هتكون مشكلة كده عادية وتعدي، لا دي فضيحة فضيحة فضيحة. يعني شايفة ان الشخص ده مخطط لمستقبل، يعني بيحاول ان هو يخطط لحياة مستقرة لنفسه. مع الأسف الشديد الشخص ده مش هيكون عنده غير تفريق مع الشخص اللي مرتبط بيه، سواء بقى زواج، علاقة عاطفية، في فراق. وخططه الخاصة بالأسحار والتفرقة بين اتنين، فأمر الله بأمر الله هينقلب السحر على السحر. يعني ايه اللي انت بتقوليه ده؟ يعني لو الشخص ده عنده خطة ان هو عامل سحر يفرق بينك وبين حد، انا شايفة ان انتوا عندكم استشفاء وعندكم رجوع لحالتكم الطبيعية، وهو بقى عنده انقلاب السحر على السحر، هو اللي هيتأذي بالسحر. تمام؟ شايفة ان الشخص ده هيعرف يحل. يعني هو فاكر، يعني هو الشخص ده حد الذكاء، فهو فاكر ان حتى لو تعرض لأي مشكلة هيعرف يحلها بذكائه. من كتر ما هو مغرور وعنده ثقة في نفسه هيودي نفسه في 60 داهية. شايفة كمان جزء من الكارما، الشخص ده ممكن يتعرض لحادث وهيسبب مشكلة في الحركة. يعني الشخص ده ممكن يحصل له مشكلة، لأني شايفة عنده تعب في العظام، ممكن يتعرض لمشكلة في الحركة، يعني شلل جزئي أو رباعي، يعني هيحصل له، أو كسر مضاعف هيتعالج لفترة طويلة. شايفين الكارت فيه آلام وتعب. طيب الأبراج اللي ظهرت معايا في القراءة، طبعا احنا عارفين ان طاقة كل الأبراج بتكون موجودة، بس في أبراج بتبقى ظاهرة بقوة. في ظهور قوي لبرج الجدي، العقرب، الثور، جوزاء، ميزان، عذراء، الحمل، السرطان. دي الأبراج اللي أنا شفتها لأصحاب المجموعة الأولى. شكرا لأصحاب المجموعة الأولى، تشرفت بيكم. أصحاب المجموعة الثانية اللي اختارت الحجر الأحمر تجهز معايا بأول حرف من اسم الشريك. يلا بينا. خ، زال، زين،
شين واو ميم ي صاد ضاد غين ه قاف ظ ت. تاني، الناس اللي اختارت المجموعة التانية بأول حرف من اسم الشريك: خ زال سين شين واو ميم ي صاد ضاد خين ه قاف ص ت. هحاول اسيبها هنا برضو عشان على قد ما اقدر تكون موجودة طول القراءة. اثبتي بقى، خليكي كويسة اهي. ماشي، اول حاجة هنبتدي نشوفها زي القراءة الاولى: طاقتك انت الحالية ايه؟ يلي داخل تشوف القراءة، طاقتك انت الحالية ايه؟ بسم الله. تمام، طاقتك انت الحالية ايه اللي داخل القراءة اللي هي المجموعة التانية اللي اختاروا الحجر الأحمر؟ أول حاجة، شايفة فيه للبعض منكم محكمة أو أوراق حكومية، أو مثلا ورق متعلق بدراسة للبعض منكم، يعني للبعض ليكم. شايفة انك من فترة كده ابتديت تحس بضيق مادي. ممكن يكون عليك دين كبير او محكمة او حاجة مثلا خاصة بمحكمة، نفقة مثلا، او كلام على ورث متعطل. شايفة كمان حبك للشريك قوي. حتى لو المحكمة اللي ظاهرة يعني في القراءة ممكن تكون بينك وبين الشخص ده، بس أنا شايفة إن في حب. شايفة ممكن يكون الشخص ده الحبيب اللي انت بينك وبينه محكمة ده. شايفة إن الشخص ده ممكن يكون الحبيب. ممكن يكون الحبيب ده ظلمك. ممكن تكون مش بس داخل تشوف كارما الطرف الثالث، لا ممكن تكون انت شايف ان حبيبك ده ظالم وانت بتتابع كارمته، لاني شايفة يعني انك اتظلمت كتير في حياتك وتعبت كتير قوي. شايفة كمان انت في حب كبير قوي بينك وبين الشخص ده، وممكن يكون في بينك وبين الشخص ده بلوكات، يعني تكونوا مش بتكلموا بعض دلوقتي، او انت رافع قضية طلاق، او انت اتطلقت فعلا من الشخص ده. وممكن يكون المشاكل والخلافات اللي وصلت للمحاكم والطلاق دي جت فجأة. يعني ايه جت فجأة؟ يعني انتم كنتوا مثلا ما عندكوش مشاكل وحياتكم كان فيها استقرار، وفجأة كل شيء انقلب. واتقلب ازاي؟ لما حصل تدخل من الأطراف الثالثة. الأطراف الثالثة دي اتدخلت بالخراب في حياتكم، وقعت ما بينكم، قالت كلام، نقل كلام، زودت كلام، حورت، قالت حاجات مش صح عنكم. ممكن تكون الأطراف اللي اتدخلت دي دخلت بالأسحار أو بالطاقات السلبية، أو يعني توقيع ونقل الكلام وكده. بس أنا شايفة حياتك كانت مستقرة وهادية، وممكن البعض القليل. بصوا يا جماعة، فكرة توأم الشعلة دي بتبقى نوادر، مش بتحصل مع كل الناس. فأنا شايفة أن البعض منكم كانوا توأم شعلة. طيب تعالوا بقى ندخل في الجزء اللي احنا عايزينه، وهي الكارما. كارما الطرف الثالث اللي خرب بيتك ودمر حياتك. كارما الطرف الثالث اللي خرب بيتك ودمر حياتك، ايا كان مين هو الطرف الثالث اللي دخل ودمر حياتك. يلا بينا.
نشوف. تمام. بحاول افتح ورق كتير علشان موقفش القراءة وانا بقرأ ويكون في استرسال للأحداث. يلا بينا، بسم الله. كرم الطرف الثالث اللي تدخل بخراب العلاقة دي. شايفة ان الشخص ده كرمته انه هيأذي نفسه بإيده. يعني ايه؟ يعني من كرمته الشخص ده هيتلعب عليه لعبة من أقرب الناس ليه، والشخص ده هيبقى معمي عن الأشخاص اللي بتأذيه دي، لأني شايفة الشخص ده هيتعرض لصدمة أو خيانة أو مثلا خداع أو مؤامرة مثلا من أقرب الأشخاص ليه. والبعضكم الشخص ده هيتعرض للأسحار، يعني في حد هيعمل له سحر. يعني الشخص ده كرمته في الأقارب، تكون صدمته في الغاليين عشان يتوجع، صح؟ فهمتوا؟ صدمته في الغاليين عنده. ممكن تكون الأشخاص دي أشخاص بيثق فيها جدا جدا جدا، وممكن يكون مأمن لهم وعايش معاهم في بيت واحد كمان. ممكن زوجة، ممكن حد قريب يعني من إخواته، حد قريب جدا. شايفة إن الشخص ده هيفقد شخص بيحبه. يعني مش شرط يكون الفقدان أو الفقدان ده بالموت. ممكن يكون الانفصال هيكون عن شخص بيحبه، طلاق مثلا لو هو متجوز، او هيكون عنده محكمة بسبب الانفصال ده. شايفة الشخص ده هيعيش في حالة من عدم التوازن، وممكن يبتدي يعمل تصرفات مش في صالحه خالص. عارفين لما تقولوا ده فلان ده متسلط على نفسه، او ربنا مسلط عليه نفسه تأذيه؟ هو كده بالظبط. الشخص ده هيبقى متسلط على نفسه بأذية نفسه. هو هيعمل حاجات كتير تأذيه ومش هيندم دلوقتي، هيندم عليها بس بعدين. الشخص ده لو طرف تالت مع حبيبك، يعني لو الشخص اللي احنا داخلين نشوف الكارما عليه ده هو ده الطرف التالت اللي مع حبيبك دلوقتي، فأنا شايفة ان عنده خيانة مع الحبيب. يعني ايه اللي انت بتقوليه ده؟ يعني الطرف التالت اللي هو في حياة الشريك بيخون الحبيب او الشريك ده. يا سيدي على اللي بيتعمل في الشريك المخدوع، يلا حقك، مش خسارة في طيبة قلبه. يعني لو الشخص ده مش مرتبط بالحبيب، فالشخص ده عنده حد. يعني لو الشخص ده الطرف الثالث مش على ارتباط بالحبيب، فالشخص ده عنده حد في حياته سره هينكشف. لو الشخص ده مش متجوز، ده معناه ان ده مستقبله، والله اعلم ان ده مستقبله في الكارما. يعني ايه؟ يعني ان هو هيتعرض للخيانة في المستقبل. شايفة الشخص ده هيحبك، يعني هيحب حد جدا، وكرمته ان الشخص اللي حبه فضله على الدنيا وارتكب عشانه كل الاغلاط دي. هيتفاجئ ان الشخص ده هيسيبه. يعني الشخص ده هيتساب ويمشي بدون سبب، وهيكون في حيرة، هو ليه سابني وبعد عني فجأة؟ وهيتعرض للاكتئاب الشديد، صدمة بقى. شايفة مثلا
الشخص ده لو مسافر في الوقت الحالي او ناوي على السفر، فالشخص ده هيتعرض لمشكلة كبيرة جدا في السفر، وممكن يكون مش هيقدر يرجع تاني، يعني او هيتعرض للسجن في البلد اللي هيكون فيها. يعني مثلا ممكن يكون قاعد في بلد أوروبية مثلا، قاعد من غير أوراق، أو قاعد عمل شيء مخالف للقانون هناك، سرق بقى، اعتدى على حد في أي شيء، يعني مش لازم اغتصاب يعني، بس اعتدى على حد أو عمل مشكلة في أي حاجة. فشايفة إن الشخص ده هيتعرض للسجن وهتكون حركته مقيدة. شايفة كمان جزء من كرمة الشخص ده ان في حد قوي او صاحب نفوذ، الشخص ده هيكون متسلط عليه. الشخص ده مثلا لو بيشتغل هيبقى عنده مثلا مدير ظالم، الشخص ده هيبقى مجبر يطيع الاوامر اللي بياخدها من الشخص دوت. كمان هيبقى في شغل متعرض يعني للتنمر في شغله، وغصب عنه هيجبر على ترك العمل بسبب قوة الشخص ده عليه. يعني الشخص اللي صاحب النفوذ ده هيبقى بيديله أوامر صعبة جدا إن هو يقدر يتحملها. من كرمة كمان الشخص ده هيتعرض لبيع عقار أو سيارة، او مثلا بص الشخص ده هيبقى مغصوب على حاجات كتير، او مثلا هيتعرض او هيجبر على التخلي عن شخص بيحبه. انا شايفه جزء كبير من كرامته هيكون عنده سجن، سواء بقى الشخص ده موجود في نفس البلد اللي انت فيها، او لو في غربة فهو هيتعرض لسجن هناك وهيكون مقيد، ولا عارف يخرج من قيده ده، ولا حد هيقف جنبه، ولا حد هيساعده، ولا هيبقى عارف يرجع بلده من تاني. طيب الابراج اللي ظهرت معايا في القراءة دي، احنا قلنا في المجموعة الاولى ان الابراج كلها بتبقى موجودة، بس في طاقات بتبقى ظاهرة بقوة. الطاقات اللي ظهرت معايا بقوة للمجموعة التانية: اسد، الثور، العقرب، الميزان، دلو، الحوت. هي دي الابراج اللي ظهرت معايا للمجموعة التانية. اتمنى تكون القراءة كانت عند حسن ظنكم، اتمنى تكونوا مبسوطين بالقراءة، وشكرا ليكم. مستنية منكم اللايك والشير والسبسكرايب ونفعل الجرس عشان كل ما انزل حاجة تشوفوها. شكرا.